الأب اليوم الذي يريد يحافظ على أسرته خليه يحذر من الموبايل، والحرمة اللي تريد تحافظ على بناتها خل تحذر من الموبايل، والأخ الذي يريد يحافظ على عرضه خليه يخاف من الموبايل، والزوج الذي يريد يخاف على زوجته خليه يخاف من الموبايل. تذكر كلامي، الموبايل جاب الشارع طببه لبيتك، قمت تشوف الشارع على شاشة بأغلاطه برذائله بسوالفه. كون حذر. أقرب وجهك، لا سيما كبار السن يقولون سيدنا يعني تربية قبل بعد ما تفيد ويا هالوقت. أقول له بعد ما تفيد. قبل كان ماكو موبايل وانترنت، كنت تقدر تحافظ على الولد. هسه طب الشارع لبيتك، لازم تكون أكثر يقظة. كيف أكثر يقظة؟ أرجع الناس إلى آل محمد عليهم السلام. ما كذب من قال احنا غير حسين ما عندنا وسيلة، والذنوب هواي شفتها ثجيلة. ما كذب، ما كذب حج رسول محي الدين من قال له افرض يشتذبنا الكاس او يسحرنا هوى التقليد، نقلد الامم الاخرى، نقلد الشباب اللي بالسناب وبالانستغرام. افرض يشتذبنا الكاس ويسحرنا هوى التقليد، اش ما تفرض بعد يا حسين، اش ما يضعف حالنا ونزيد، لابد ما تجي الساعة البيها ننتبه ونعيد، لابد ما هو الرحمة يدركنا ونرد جديد. بالحسين سلام الله عليه يقف الإنسان، يستطيع أن يقف. نحن شيعة أهل البيت عليهم السلام، نحن كالذهب كلما زاد الغبار عليه لا يصفينا وينقينا إلا نار محمد وآل محمد.